مرحبا بك. بربي أنا نحب نعمل فاسبوك على التليفون متاعي، على ال cartable هذا. تحب تعمل؟ فاسبوك. باش تشغل الانترنت على الخط هذا؟ شنو؟ باش تشغل الانترنت على الخط هذا؟ نحب، لا لا، نحب نعمل فاسبوك أنا. اي معناها باش تشغل الانترنت باش تدخل انت للفيسبوك، تنجم تتصفح ال profil نتاعك. اه، شنو؟ على الخط هذا تتكلم فيها به؟ نعمل؟ على الخط هذا تتكلم فيها به؟ ايه، على ال numéro هذا. يعني شنو نوع ال appareil اللي تعمل فيه؟ شنو؟ شنو نوع ال portable اللي حاط فيه ال PC؟ Portable إيريكسون ولا شو اسمه؟ سوني إريكسون؟ اي، ذول ذا. تقعد معي لحظة. ها؟ تقعد معي لحظة. فين؟ تقعد معي لحظة. باهي، OK. بالنسبة للانترنت، حاليا أنا عملت l'activation على الخط هذا. ها؟ باش نبعث لك message فيه les paramètres de configuration internet. شنو باش تبعث؟ سجلهم، باش نبعث لك message فيه ال paramètres de configuration internet. شنو ايش فيه؟ Message فيه les paramètres نتاع الانترنت اللي باش انت تسجلهم على الخط نتاعك باش تنجم تدخل انت للفيسبوك. لا، نحب نعمل فيسبوك، ما نحبش نعمل انترنت. هاي الانترنت، انت باش تدخل فيسبوك لازم تكون عامل l'activation، انا مشغل الانترنت على الخط نتاعك. انا حاليا باش نبعث لك message تسجلوا. ايش بعد نعمل؟ ما تسجلوا في الخط نتاعك هذا اللي تتكلم فيها بها على appareil سوني اريكسون. كيفاش نسجله؟ باش يكتب لك ويوصلك message، تلقى enregistrer، clique عليها باش تسجلوا. شنو مكتوب عليها؟ Enregistrer. شنو معناها هذي؟ تسجيل. باش تسجلوا. بعد ما تسجل انت ال message هذاك، تسكر l'appareil. تعاود تحلها، تعمل *141*1. لحظة لحظة، نقيت في ورقة. هات ورقة، هات ورقة، stylo، stylo. ايه، شنو؟ تعمل *141. نجمة 141. 141، ايه. *1. *1. Dièse، OK. شنو؟ Dièse. شنو dièse؟ Dièse على يدك اليمين، تلقى dièse من اللوطة بين الصفر. فين؟ ثم نجمة على اليسار وعلى اليمين dièse، clique على dièse، تنزل على dièse. شنو قلت لي؟ Dièse. ايه، شنو dièse هذي؟ انت باش تحط *141. *1، وبعد تحط dièse. ايه، شنو dièse؟ شنو dièse؟ النجمة. باش تنزل على dièse، كيف النجمة هي dièse. فين موجود هذه؟ Dièse في l'appareil من اللوطة، في الارقام انت من اللوطة صفر، تلقى على يدك اليسار النجمة. على كان يدك اليمين. المربع كايا. المربع اللي فيه dièse هذاك. تنزل على عرفت عرفت. وتنزل على OK. ننزل على OK اللي تطلبها. ال OK اللي تطلبه. باش تقصلك دينار. شنو؟ تاخذ 48 ساعة. نجم تتصفح فيها انت، تدخل الفيسبوك وبها اي موقع اخر انت حاجتك به. لا لا لا، حاجة فيسبوك هو. تحط الفيسبوك، تنجم تتصفح انت ال profil نتاعك. شنو نتصفح؟ الموقع اللي انت باش تدخله الفيسبوك، وعندك انت ال login نتاعك، باش تحط ال login نتاعك وتدخل الفيسبوك. شو عندي؟ لا، انت عندك الاسم. الاسم وال mot de passe. لا، مازلت أنت ما عملتش. تدخل لا. فيسبوك. لا لا، نحب نعمل تو فيسبوك. اي، تدخل فيسبوك. نجم تتصفح انت الموقع نتاع الفيسبوك. ايه. عندك سؤال اخر نعاونك فيه؟ بقداش قلت لها فلوس؟ انت تقص لك دينار.